وصفة لفرد الشعر بدون حرارة وبدون استشوار. لو انت عايزة تفردي شعرك، تعالجي النفشة، تعالجي التقصف، الهيشان. عايزة اقولك ان النتيجة بتاعت الشعر اللي قدامكم دي، الوصفة هتجيبلك من الاخر وهتخليها بالظبط زي نتيجة الشعر اللي قدامكم ده. وصفة هايلة جدا، مكونات كلها عندك في البيت ومش غالية ومش مكلفة، جميلة قوي. ولما تعمليها انا متأكدة انك هترجعي تدعيلي في الكومنتات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. جايبه لكم النهارده بقى يا بنات وصفة فرد جميلة جدا للمناسبات، لا هتحتاجي استشوار ولا هتحتاجي مكوى بعد الفيديو ده. الوصفة دي لفرد الشعر، تنفع تستخدميها لبنتك وكمان ليكي وكمان تنفع للرجال. الوصفة دي جميلة جدا، هتضيع لك نفشة الشعر، هيشان الشعر، والتقصف بتاع الشعر. فتعتبر من الوصفات اللي بتجيب من الاخر. انا نفسي بستعملها وجميلة قوي قوي قوي، وبستخدمها كمان قبل ما اغسل شعري، فمش هترهقك ولا تخليكي تقومي تغسلي شعرك خصوصا ليها. يلا بينا على طول نبدأ الوصفة. تنسوش بس الأول لايك للفيديو، اشتراك لقناتي، وتفعيل زر الجرس. 90% من متابعين القناة مش مشتركين في القناة، وطبعا ده شيء بيزعلني جدا. اعملوا اشتراك عشان خلاص قربنا على المليون. يلا بينا، القناة بتاعتي بتكبر طبعا بيكو. اول حاجه هجيبها هو طبق او اناء زي ده كبير. هبدا ان انا اضيف فيه المكونات بتاعتي. ايه المكون الاول اللي انا هستخدمه؟ هو حمام كريم. اي حمام كريم عندك تقدري تستخدميه. انا هنا مستخدمه حمام كريم مينك. حمام كريم مينك ده من ضمن الحاجات الجميله جدا اللي استخدمتها الفتره اللي فاتت، وكانت جميله جدا جدا يا بنات. وشكله بيبقى كده، الشكل بيبقى كده، شايفين؟ العبوة 1000 ملي، وعايزة اقول لكم رخيصة جدا جدا. جبتها من الصيدلية، ريحتها جميلة قوي قوي يا بنات. هي بالعسل وزيت جنين القمح، حلوة قوي قوي، اللي هو العبوة السوداء. لكن تقدري انتي تستخدمي اي نوع من انواع حمامات الكريم. انا هنا مستخدمه النوع اللي انا بحبه وبفضله لشعري. انتي اي نوع من انواع حمام الكريم تقدري تستخدميه، تمام. ما عندكيش نوع معين، تقدري تشتري اي كريم من الصيدليه، بسيط وسعره بسيط جدا، تمام. اول حاجه هبدا اعملها هي ان انا هضيف معلقه من المينك. عايزه اقول لكم بتضيفي معلقه واحده بس، عشان باقي الطريقه هتبقى بسيطه جدا وسهله زي ما قلت لكم. حمام الكريم ده هيتحط على اطراف الشعر مع المكونات اللي احنا هنستخدمها. ايه بقى المكونات اللي احنا هنستخدمها؟ لسه كملي معايا الوصفه للاخر عشان تعرفي. في الاخر يا بنات هتدعي لي، لاني هعالج لك تقصف الشعر، هيشان الشعر، وهعالج لك كل مشاكل الشعر، زائد ان شعرك نفسه هيتفرد وهيبقى كانه مكوي وحلو جدا جدا. طبعا على حسب طول شعرك انت هتاخدي من الكريم ده. انا طبعا عشان شعري طويل وكثيف فهاخد حوالي معلقتين منه، تمام. اهو بالشكل ده. عايزه اقول لكم ريحته جميله جدا جدا، ريحته نفاذه. وجايبه العبوه الكبيره عشان انا واختي ووالدتي نستخدمه زي ما احنا عايزين. عايزه اقول لكم النهارده انا هعمل كميه كبيره عشان في حوالي 3 اشخاص هيستخدموه، تمام. والكميه كمان على حسب طول شعرك. يعني انت لو شعرك مش كثيف ومش طويل استخدمي معلقه واحده بس، انا هستخدم هنا معلقتين. ده كان بالنسبه للمكون الاول. المكون التاني بقى اللي هيكون عندنا وهو المايونيز. اهو شكله، بصوا يا بنات. عايزه اقول لكم المايونيز ده اللي هو بتاع الطعام حلو جدا. في مايونيز بيبقى مصنع للشعر خصوصا، ده ممكن تستخدموه. لكن انا بصراحه حاليا مش عندي المايونيز اللي هو المصنع، فهستخدم عادي المايونيز بتاع الطعام. وعايزه اقول لكم برده حلو جدا جدا جدا. اهو هستخدم معلقه واحده فقط من المايونيز. المكون بقى اللي هيكون فاضل عندنا وهو مكون اساسي والرئيسي عندنا. خلوني الاول اقول لكم المايونيز بيعمل ايه للشعر. بينعم الشعر جدا، بيعالج التقصف والهيشان، وانتوا هتحسوا من اول فرق. المكون التالت بقى اللي انا هحطه هو البيض. البيض من المكونات الجميله جدا اللي بتفرد الشعر، اللي بتعالج الهيشان والتقصف. فعايزه اقول لكم ان انتوا مش هتحتاجوا بعد الوصفه دي، يعني كانك بتعملي كيراتين طبيعي او بروتين طبيعي للشعر. انا بحط البيضه كامله، ممكن تحطي صفار البيضه بس. انا عن نفسي بحب البياض والصفار بصراحه، بحب ان انا استخدمهم هما الاثنين. فانا قبل ما اقلب الاثنين دول هحط البيضه كامله معاهم. لو انتي مش بتحبي البيض على الوصفات ممكن تستغني عنها وتحطي اي زيت، لكن بصراحه انا البيض من ضمن الحاجات اللي ما بقدرش استغنى عنها تماما في وصفات الفرد.
طبعا حطيت المكونات كلها، هبدأ ان انا اقلب. عايزه اقول لكم هتحسوا ان انتوا كانكم بتعملوا اكل، بس صدقوني هو مش اكل ولا اي حاجه خالص من ده، لا هو وصفه فرد روعه اهو يا حبايبي. بصوا شايفين الجمال، قوام كريمي كانك بالظبط عامله يعني كانك بالظبط عامله كريم للبروتين او الكيراتين في البيت. في اضافه بقى اخيره بحب احطها ودي اساسيه عندي، وهو الزيت. بحب احط بصراحه اي نوع زيت عندي او النوع المفضل بالنسبه لي واللي هو زيت الروزماري. بحط فيه حوالي معلقه كبيره من الزيت. ليه بقى انا بحط الزيوت؟ بحط الزيوت عشان بتطري الشعر جدا وبتخلي الشعر ناعم، وطبعا بتديله ترطيب رائع. بحاول اقلب بهدوء عشان ما يحصلش اي نوع من انواع الاصوات. اهو يا بنات الوصفه بتاعتنا، شايفين القوام، شايفين الجمال، وصفه كريميه رائعه جدا. لما بعمل كميه بحتفظ بيها في البرطمان ده او في العبوه دي، وكل ما احتاج استعملها بفتح البرطمان بتاعي واخد منها كميه. تعالوا اقول لكم بقى طريقه استخدام الوصفه دي. اول حاجه بتعمليها وهي ان انتي بتحطي الوصفه دي على اطراف الشعر فقط، يعني مش بتحطيها على كامل فروه الشعر، لا الوصفه دي مش بتتحط على الجذور ولا الفروه، بتتحط على الاطراف. يعني من بعد الجذور بشويه تبداي تفرديها على الشعر لحد تحت، يعني الاطراف كلها بيتم وضع عليها الكريم ده، كريم التصفيف او الكيراتين ده. بتسيبيها نص ساعه او 40 دقيقه وبعدين تغسليها. ممكن تحطيها على شعر ناشف او ممكن تحطيها على شعر مبلول براحتك، وبتغسليها طبعا بالشامبو، يعني بتغسليها بالشامبو بتاعك تماما كانك بتغسلي شعرك من ماسك. فبتغسلي شعرك بالشامبو كويس جدا عشان تطلعي كل انواع الروايح اللي في الوصفه. وعايزه اقول لكم الريحه بتبقى جميله جدا. حمام الكريم يا بنات بيعمل على معالجه الشعر بشكل جميل جدا. وطبعا متاكده ان هيجيلي في الكومنتات يقولوا لي ازاي هنسيب البلسم 40 دقيقه او نص ساعه على شعرنا. على فكره البلسم يا بنات علاجي جدا ورائع جدا، ولو بلسم نضيف بجد بيظبط الشعر. الحاجه الوحيده اللي ما بتحطش على الشعر مده طويله هو الشامبو، تمام. والبلسم ما بيتحطش على الجذور، بيتحط على الاطراف. فانا بقول لكم تحطوه على الاطراف فقط، فهتلاقوا نتيجه روعه جدا. متاكده ان انتوا هتدعوا لي. الوصفه دي تنفع طبعا للعيد، تنفع دلوقتي لرمضان لو انت ما عندكيش وقت، تعب من الصيام مش قادره تكوي شعرك، عليكي بالوصفه دي. تنفع ليكي وتنفع لبنتك وكمان تنفع للرجال. وصفه جميله جدا ورائعه، واهم حاجه فيها انها بسيطه وسهله ومكونات متاحه عندك في كل بيت. انت لو هتعملي الوصفه دي قولي لي تحت في الكومنتات، وكمان قولوا لي انتوا عايزين ايه الوصفات القادمه، وطبعا انا عنايه ليكم. اهم حاجه بس الوصفه تكون عجبتكم. لو عجبتك ما تنسيش تبعتيها لاصحابك، وما تنسيش تعملي لايك للفيديو ده، اشتراك لقناتي، وتفعلي زر الجرس، دي اهم حاجه بالنسبه لي. وطبعا ما تنسيش اللايك وتصلي على رسول الله في الكومنتات. بحبكم جدا جدا يا حبايبي، ومع السلامه.